بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم, bonjour, bonjour. Me voilà revenu après 6 jours d'absence pour une raison technique. الحمد لله, c'est juste une raison technique. نقول لكم عيدكم مبارك، كل عام وانتم مهنيين. Même en retard, il paraît qu'on a un mois في يدينا باش نقولوا عيدكم مبارك. نقول لكم donc عيدكم مبارك، غفر الذنوب ان شاء الله، تعيدوا وتزيدوا ان شاء الله، que l'année prochaine soit meilleure que cette année. اليوم انا جيتكم avec شطيطحه تاع الدواره ولا الكرشه ولا chacun comment il l'appelle. المهم، si vous voulez savoir comment que j'ai préparé شطيطحة بالدوارة، vous n'avez qu'à suivre la vidéo. Ce n'est pas un ordre, mais c'est un plaisir pour moi et je vous remercie. Voilà، ولينا باش نديرو شطيطحة قلنا تاع الدوارة ولا الكرشة. نحتاجو bien sûr, bien entendu الكرشة، حمص، حميصة، tomate fraîche، carotte، توم، de l'ail، البصل، tomate concentrée، les épices. انا راح نحط les épices هادو، نتوما حطوا اللي تحبوا. عندي الملح، كمون، كركم، بابريكا، فلفل كحل وزنجبيل. نتوما حطوا واش حبيتوا. وعندي bien sûr de l'huile d'olive، نحط واحد زوج مغارف ولا تاع زيت. نبدا enfin نقطع انا هاد الدواره تاعي الكرشه، نقطعها petits morceaux هكذا، نقطعوها petits morceaux. نقطعها ونرجع معكم. Voilà، نبداو على بركة الله. نبداو bien sûr بالزيت هي الاولى. Voilà، deux cuillères. نحطو البصل والثوم، نقليوهم مليح، ومن بعد عاد نحطو الكرشه. Voilà، بعد ما تقلينا البصل دركا نحطو قلنا les morceaux de تاع الدواره. دركا نزيدو نحطو الحمص معاهم، نقليوهم شوية ونمرقوهم بماء سخون. حطينا les épices، درك نزيدو نحطو la tomate fraîche مع la tomate concentrée. نص الطياب تاع الدواره والحمص نحطو quelques carottes اللي حابة، c'est facultatif. Voilà une petite révision على الدواره تاعنا ولا الكرشه. قلنا بعد ما نقليو البصل والثوم مليح مع الزيت، نزيدو نحطو les morceaux de دواره ولا de الكرشه، نقليوها مليح مع هو le secret في البنه تاع الماكلة، قلنا toujours c'est في التقليه. نزيدو نقليو هذيك الدواره ولا الكرشه مع البصل والثوم مليح مليح، ومن بعد نزيدو نحطو la tomate concentrée، نزيدو نقليوها معاهم، و la tomate fraîche، نحطو les épices تاعنا، نقليو هذا الشيء كل مع بعضه، ومن بعد نحطوا الحمص ونمرقوا بالماء السخون. لازم نحطوا الماء السخون، ما نحطوش ماء بارد، parce que déjà هي تكون déjà داخلها نص طياب. اللي عنده cocotte-minute يحط في la cocotte-minute من الاحسن باش تطيب bien. اللي ما عندوش cocotte-minute يحطها petit يمرق شوية، ما يعمرهاش. Il faut pas mettre beaucoup d'eau، c'est juste couvrir، juste باش تعطيوها الوقت اللي تطيب فيه هذاك les saveurs نتاعها. ومن بعد الا كان ما عندكمش la cocotte-minute تحطوا dans une marmite وتقصوا ودلوا، ديروا le feu à petit feu، تخليوها à petit feu طيب في عقلها. De toute façon هي كي تشوفوها bien sûr عقدت، تشوفوا la sauce تاعها ولات un peu épaisse، تعرفوا باللي راهي طابت. ذوقوا l'assaisonnement bien sûr، الملح وهذاك. وهذه هي la révision تاعنا pour الدواره. Voilà notre شطيطحه بالكرشه ولا الدواره راهي toute prête. زدت لها قلنا ال carottes، وزدت لها quelques petits dés de pommes de terre. Voilà، هام ديك des petits dés de pommes de terre معاها حمص، carottes، هكذا فيها. On mange pas uniquement la viande, on mange des légumes aussi. Et on ne trouve pas mieux de les accompagner. واش نقول لكم، نتمنى لكم شهية طيبة، إلى الملتقى، مع السلامة إن شاء الله.